السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم غزلان من قناة فرانسيس افيك غزلان. هذا اول فيديو ليا في القناة بعد ما فكرت مزيان وقررت علاش ما نشاركش. شنو درت بهذا هذا الوقت ديال الكونفينمون، والناس يستافدوا معايا وميم طون الناس يديروا بحالي. ماشي بالضرورة المهم المحتوى ديال القناة ديالي هو تعلم اللغة الفرنسية. بزاف ديال الناس دابا كيضيعوا وقتهم بالسوشيال ميديا، فيسبوك، الانستغرام هذا، وعلاش ما تاخدوش واحد ساعتين من الوقت ديالكم وتعلموا شي حاجه جديده؟ ماشي بالضروري اللغه الفرنسيه، بزاف ديال اللغات تقدر تعلمها غير من التليفون. كاينين شين ديال اليوتيوب اللي انا شخصيا منهم استفدت منهم بزاف، وقررت علاش تا انا من الناس يستافدوا مني تا انا داكشي اللي تعلمت، او ميم طون انا تا انا بدوري نكمل في نكمل في المسيره ديالي بتعلم اللغه الفرنسيه. وعلى بركة الله غادي نبدا معكم لا فيديو. سمحوا لي لا طولت عليكم، ما تنساوش سبسكرايب، تابوناو عندي، لي جيم، وتشجعوني، واي كيستيون خلوه لي في الكومنتير. كنتمنى يعجبكم لا فيديو. Merci d'avance. Merci d'avance. ردد. Merci d'avance. بمعنى شكرا مسبقا. Je vais donner un exemple pour mieux expliquer. سأعطي مثال. تصور معي لو أنك طلبت من صديقك إحضار ملف مهم لك في العمل. ماذا ستقول له؟ فكر قليلا وحاول أن تكون جملة مفيدة. جيد. Est-ce que vous pouvez m'apporter le dossier dont je vous ai parlé? Et merci d'avance. Est-ce que vous pouvez m'apporter le dossier dont je vous ai parlé? Et merci d'avance. Merci d'avance تعني شكرا مسبقا، بمعنى هل تستطيع إحضار الملف الذي تكلمت لك عنه؟ إذا لاحظوا الكلمة dont. dont تعود على الملف وتعني الذي. dont je vous ai parlé الذي تكلمت لك عنه. dont je vous ai parlé. Le verbe parler في هذا المثال مصرف au passé composé. سأترك لكم رابط le passé composé في صندوق الوصف. العبارة الثانية c'est très gentil de votre part. C'est très gentil de votre part. ردد العبارة. جيد. إذا تذكر معي المثال السابق عندما طلبت من صديقك أن يحضر لك الملف. الآن لنفترض أنه قد أحضره. طبعا سوف تشكره. ماذا ستقول له؟ حاول أن تركب جملة. جيد. Merci, c'est très gentil de votre part. Merci, c'est très gentil de votre part. بمعنى شكرا، هذا لطف منك. Désolé. Désolé. حاول أن تردد الكلمة désolé. جيد. هذه العبارة نستعملها لنتأسف للشخص الآخر عن موقف أو عن حدث ما. إذا أخطأت في حق شخص وأردت أن تعتذر منه ستقول له désolé. هذه هي الحالة الأولى التي نستعمل فيها كلمة désolé. le mot désolé. أما الحالة الثانية فعندما يكون هناك حدث مؤلم كحادث أو موت أو شيء مؤلم لدى مخاطبك ستقول له je suis désolé. je suis désolé. أنا أحاول أن أردد العبارة ببطء فردد بعدي je suis désolé. je suis désolé. سأعطي مثال على كلتا الحالتين.
إذن في الحالة الأولى التي تود أن تعتذر فيها لصديقك عن تأخرك مثلا لموعد معه، ماذا ستقول؟ فكر قليلا. ستقول له Désolé pour le retard. Désolé pour le retard أي أنني آسف على التأخر. أما الحالة الثانية فلنوضحها، سنفترض أن صديقك لديه أخ وقد تعرض لحادث سيخبرك به ويقول لك Hier, mon frère s'est hospitalisé lors d'un accident. بمعنى أن أخاه قد تعرض لحادث وأنه قد تلقى الإسعافات. ماذا ستكون ردة فعلك؟ بماذا ستجيب؟ حاول أن تفكر. ستجيبه Je suis désolé pour lui أي أنا آسف بشأنه. Je suis désolé pour lui. حاول أن تردد بعدي. Je suis désolé pour lui. هناك كلمة كثيرا ما يتم الخلط بينها وبين désolé وهي pardon. pardon. إذن pardon نستعملها لنعتذر لكن في مواقف معينة فقط. مثلا عندما تكون في الشارع وتصطدم بشخص ما ستعتذر له بهذه الكلمة وتقول pardon. pardon. ردد pardon. ممتاز. أو عندما لا تسمع جيدا ما يقوله لك مخاطبك، مثلا شخص يتكلم معك ولا تسمع جيدا ما يقوله، عندما تريده أن يردد الكلام تقول له pardon. pardon. جيد. العبارة التالية هي ça marche. répète ça marche. جيد. ça marche تعني حسنا أو أنك موافق على الأمر. عندما تكون موافق على أمر ما تقول ça marche. مثلا صديقك سيقول لك je passerai te voir demain أي أنه سيمر لرؤيتك غدا. بماذا ستجيبه إن كان الأمر يناسبك؟ Oui, ça marche. Répète. Oui, ça marche. جيد. إذا ça marche تعني d'accord أو OK. هذه الكلمات تعني ça marche، وهي عبارة جد متداولة في الأوساط الأوروبية. وهي عبارة جد متداولة في البلدان التي تعتمد اللغة الفرنسية. العبارة الموالية هي ne t'en fais pas. ne t'en fais pas. ردد معي ne t'en fais pas. لا تقلق. ne t'en fais pas تعني لا تقلق. إذا سأعطي دائما أمثلة، وهنا سأعطي مثال. عندما يأتي صديقك ويخبرك بأنه سيجتاز امتحانا وأنه قلق بشأن هذا الامتحان، كيف يمكنه أن يعبر لك عن هذا؟ فكر قليلا. جيد. J'ai un peu peur de ne pas réussir mon examen demain. J'ai un peu peur de ne pas réussir mon examen demain. سأحاول إعادة العبارة ببطء. J'ai un peu peur de ne pas réussir mon examen demain. بمعنى أنا خائف من امتحان غدا أن أجتازه وأن لا أنجح فيه. جيد. كيف ستجيبه أنت باستعمال العبارة التي سبق وذكرت؟ فكر. جيد. Ne t'en fais pas, tu as beaucoup étudié, donc tout se passera bien. ردد. Ne t'en fais pas, tu as beaucoup étudié, donc tout se passera bien.
بمعنى لا تقلق، لقد درست كثيرا وكل شيء سيمر على ما يرام. Ne t'en fais pas, tu as beaucoup étudié, donc tout se passera bien. جيد. كانت هذه عبارات شائعة بكثرة في الحديث باللغة الفرنسية، خاصة في الدول